السلام عليكم الاخوه والاخوات. كما تعرفوا اليوم غادي نبداو الدرس الاول ديال لا كونطابيليتي جينيرال. الدرس الاول ديال لا كونطابيليتي جينيرال غادي نهضروا فيه على لي فلي ايكونوميك. طبيعه الحال كما تعرفوا بلي ان الشركات كدير كتستعمل دي زوتي دو جيستيون. Parmi هاد لي زوتي دو جيستيون كاين لي زوتي ادمينستراتيف و دي زوتي اللي هما فينانسيي. طبيعة الحال l'outil administratif عندنا l'administration, l'organisation, les structures et tout ce qui est administratif au niveau de la gestion. وكاين la comptabilité générale. طبيعة الحال أول درس la comptabilité générale هو de savoir les différents flux économiques. هاد les différents flux économiques اللي خاصنا نعرفوهم طبيعة الحال premièrement خاصنا نعرفو وشنو هما انواع لي زاكتيفيتي اللي عندنا في لي زونتربريز. Premièrement كاين on peut trouver des activités au niveau industriel صناعية وكاين des activités ديال لي سيرفيس ديال الخدمات بحال لو كا بالنسبة للاندستريال هي بحال لو كا ديال كوكاكولا هي كاع لي زونتربريز اللي كيشدو الماتيير بروميير وكيديروا لها لا ترانسفورماسيون باش كيوليو يترافايو في لو سيكتور سكوندير. ثم عندنا لي زونتربريز اللي تيخدموا لي زاكتيفيتي دي سيرفيس الخدمات بحال لو كا ديال تو لي زونتربريز دو تيليكومونيكاسيون لي زونتربريز دو ترونسبور. ثم عندنا لي زونتربريز ديال كوميرسيال لي زونتربريز اللي تيشتغلوا في لاشا اي فونت اي ستوكاج باغ اكزومبل لونتربريز هولدين مارجان كارفور اسواق السلام. وكاين d'autres activités بالنسبة لي زونتربريز on peut trouver des activités agricoles في الفلاحة des activités artisanales des activités في المجال ديال الفينانس et ainsi de suite. هادو تيتقسموا selon le secteur d'activité وحنا عندنا pour l'instant 3 ديال les secteurs d'activité اللي خصكم تعرفوهم. Premièrement هو le secteur primaire. و secteur primaire تنهضروا فيه على بطبيعة الحال لو سيكتور اللي تيعتمد على الماتيير بروميير وعلى لي ماتيير بروت. بالنسبة لو سيكتور الثاني هو لو سيكتور سكوندير اللي فيه لا ترانسفورماسيون بطبيعة الحال ديال الماتيير بروميير الان بيان سومي فيني ومن بعدها الان بيان فيني اللي كوميرسياليزاسيون اللي كينديروا لا كوميرسياليزاسيون او نيفو دي بوان فونت. وعندنا كذلك لي زاكتيفيتي كوميرسيال ولي زاكتيفيتي كوميرسيال هما اللي تيعتمدوا على لاشا اي فونت وبطبيعه الحال لي سيرفيس سي ان سيرفيس سي لو سيكتور تيرسيير. كذلك المفروض علينا اننا نعرفوا شنو هما لي فونكسيون اللي كينداروا عندنا او سان دو لونتربريز. بطبيعه الحال لونتربريز كدير مجموعه ديال لي فونكسيون داخل مجموعه من الاشغال اللي تديرها داخل الشركه. كاين premièrement كاين لا فونكسيون دو ديريكسيون. chaque entreprise il a besoin de faire la direction et l'administration. كذلك عندنا la fonction de l'approvisionnement وعندنا la fonction ديال la production. On a besoin de fabriquer, de produire les biens et les services. وعندنا la fonction de commercialisation. Bien sûr que هاد les produits اللي كتصنعهم الشركة كتكوميرسياليزيهم au niveau ديال le marché. ثم عندنا la fonction administrative bien sûr اللي كدير فيها la comptabilité, la gestion, contrôle, l'audit interne et ainsi de suite. ثم هاد الشركة بطبيعة الحال ما يمكنلهاش تخدم بوحدها. Chaque entreprise a des composantes ou plutôt des partenaires internes et externes. Donc parmi les partenaires internes, on peut trouver par exemple les propriétaires هما les porteurs des capitaux. عندنا بطبيعة الحال le personnel اللي تيخدم معانا وعندنا كذلك حتى les actionnaires ديال الشركة. في حين ان au niveau externe on peut pas travailler بلا واحد الفورنيسور اللي يجيب لنا الماتيير بروميير بلا واحد الكليون اللي كنديروا لا كوميرسياليزاسيون ديال لو برودوي ديالنا وكيشري علينا كنبيعوه له وبلا لي انستيتيوشن فينانسيال اللي كنجيبوا عليهم لارجون بطبيعة الحال وبلا لو بيرسونيل بلا ليطا اللي هي كتعطينا لوتوريزاسيون. هاد لي بارتنير بطبيعة الحال كما تشوفوا كاين واحد العلاقه متبادله انتر لونتربريز وهاد لي زوتر بارتنير. غادي نمشيو مثلا عندنا نرجعوا مثلا عندنا الفورنيسور
كنعطيو له حنا واحد الحاجه وتيعطينا هو واحد الحاجه. الكليون كذلك كنعطيوه حاجه وكيعطينا حاجه. البروبريتير كنعطيوه حاجه وكيعطينا حاجه. ليطا اوسي كنعطيوه واحد الحاجه وكتعطينا واحد الحاجه. لو بيرسون حتى هو كنعطيوه واحد الحاجه وكيعطينا واحد الحاجه. ثم عندنا لي انستيتيوشن فينانسيير دونك حتى هما كنعطيوهم واحد الحاجه وكيعطيونا واحد الحاجه. دونك هاد الحوايج اللي تنعطيوهم حنا لهاد لي بارتنير ودوك الحوايج اللي كيعطيوهم لنا هما تيتسمونا في ليكونومي لي فلو ايكونوميك. دونك شنو هما هاد الاشياء اللي يمكننا حنا نعطيوهم لهادوك لي بارتنير واللي كاينين ما بين لونتربريز و لي بارتنير ديالها؟ باغ اكزومبل لي فورنيسور. لي فورنيسور تيعطيونا الماتيير بروميير وحنا شنو كنعطيوهم؟ كنعطيوهم واحد لي ديت انفير لي فورنيسور. ثم عندنا لي كليون لا لي كليون مع لونتربريز. حنا لي كليون كنعطيوه ان بيان فيني هو كيعطينا واحد الكريونس على داك لو بيان فيني اللي تيديه. لي انستيتيوشن فينانسيير شنو كنعطيوهم؟ هما كيعطيونا دي بري دي كريدي حنا كنعطيوهم دي زانتيري. وبالنسبه لي بروبريتير حنا كنعطيوهم البينيفيس اللي هما لي زاكسيونير اللي كيجيبوا لنا الكابيتال. دونك حنا كنعطيوهم البينيفيس وهما كيعطيونا الكابيتال باش نكريو الشركه ديالنا. والبيرسونيل كيعطيونا لو سيرفيس ديال لو طرافاي حنا كنعطيوهم في لافان ديال شاك موا ان سالير بيان سور دو كي ريكومبونس ديال داك ليفور ديالهم فورني في لا برودكسيون وديال الخدمه داخل الشركه. كذلك لونتربريز كتعطي الدوله لي زامبو وكذلك الدوله كتعطي السيرفيس بوبليك بلس لوتوريزاسيون و لو كادر جوريديك و لو ستاتيو جوريديك للشركه باش تكون ليغال. دونك هادو لي فلو ايكونوميك. الا بغينا نعرفوا هاد لي فلو ايكونوميك نقدروا نقولوا بلي سون دون constitués par les mouvements de biens et services et des mouvements d'argent s'exerçant entre l'entreprise et ses partenaires dans le cadre bien sûr de son activité اللي هضرنا عليهم في الاولى كاع دوك لي زاكتيفيتي. يعني هي واحد المجموعه من العمليات ديال العطاء والاخذ دي بيان اي سيرفيس اي دي موفمون دارجون حتى ديال الفلوس اللي كتكون ما بين لونتربريز و لي بارتنير ديالها في لو كادر ديال لاكتيفيتي ديال النشاط ديال ديك الشركه. Et on distingue deux types ديال لي فلو. كاين دي فلو ريال اللي هما فيزيك و دي فلو مونيتير اللي هما دي فلو فينانسيي. شنو هما لي فلو؟ بالنسبه لي فلو فيزيك كيتقسموا لنا لجوج، كيتقسموا لنا لي فلو اكسترن و لي فلو انترن. لي فلو اكسترن بحال لي فلو دو بيان. باغ اكزومبل لي مارشانديز اشتي بور اتر ريفوندي. جميع لي مارشانديز اللي كنشريوهم باش نوليو نعاودو فيهم البيع من برا كيجيونا وكيخرجوا على برا. لي ماتيير بروميير كيجيونا من برا و لي ماتيير فورنيتور كونسومابل بور لو فونكسيونمون دو لونتربريز هادو كاملين كيجيو من برا وديك المارشانديز ملي كتصنع حتى هي كتخرج على برا. دونك هادو سون دي فلو اكسترن. بالنسبه لي فلو دو سيرفيس كيكونوا انترن. باغ اكزومبل لي سيرفيس كونسومي لو ترونسبور لا تيليكومونيكاسيون هادو كيكونوا عندي داخل الشركه. لو travail fourni pour les salariés حتى هذا سي ان سيرفيس داخل الشركه. و لو سيرفيس rendu par les banques حتى هذا كيكون داخل الشركه. و لي فلو d'investissement bien sûr ce sont les biens achetés pour l'usage prolongé pendant plusieurs années d'immobilisation bien sûr. اللي دابا عندنا لي فلو عندنا لي فلو ريال فيهم لي فلو interne لي فلو externe و لي فلو d'investissement. وكما تشوفوا هنا هاد في لي فلو فيزيك لي فلو فيزيك انترن عندنا بطبيعه الحال تشوفوهم اللي كاينين في الوسط. عندنا باغ اكزومبل حنا كنشريو من برا الماتيير بروميير الفورنيتور لي سيرفيس هادو دي زاشا كيكونوا اكسترن كندخلوهم للشركه. كاين اللي كيمشيو للستوك دو ماتيير بروميير كاين اللي كيمشيو للستوك دو فورنيتور وبجوج بهم تيجتمعوا تيمشيو لاتولي دو برودكسيون باش نخلقوا ديك لا برودكسيون ديال داك لو برودوي ديالنا لا فابريكاسيون وهذا كيمشي للستوك ديال البرودوي فيني. دونك هادو كاملين اللي راهم هنا هاد لي سيرفيس اللي خدمنا بهم لداخل دونك هادوك راهم انترن ولكن دوك اللي جاونا من برا اكسترن ومن غادي يخرجوا يتباعوا برا غادي يوليو لنا اكسترن. دونك كاع لي زاشا اللي درناهم سو سون دي فلو اكسترن واللي بقاو عندنا في الوسط اللي فابريكيناهم كيوليو انترن واللي بعناهم من كيخرجوا يتباعوا كيوليو اكسترن. Et merci pour votre attention.